حبت من يوزي هايلا ددبيت يزول أنا قاتامي فلما audience خطفلت وزقبا بليس مش مقال استخاسي لم تاخذ تقاجع بوش تفتحوا يلكم تزاروا سوات تخكل يكون سرعات وانت تقول طبقيو يزل مخرقهم ناي خابز لكم حالي تخمز خونه يردني هايلسي ناتي مقال استيكون هني أنا أم ميديا خوابي 14 عامت يتقاليسه أم ميديا ناي هايلا ناي ميديا قالسي most probably خا 5 عامت خا 6 عامت زل يكون هني كلا أنا أبايت عايز قال زلخو أما أخل صلاة خوينون أو حرام مريت عدي خوينه أب تقرأ خوينون يز قال زلخو هايلا أبزي لني سالسا أنا نعلم عايز قال زلخو تقرأ تبع العدي مختجهات هايلا سانتيم نمراي شير سبسكرايب سبونسر نمركابي يولكم له أنا أو سوشيال ميديا نتفتات أبرخ وريدة زمتعهم عبيت عوتات له زردو أسو خردوي زيردو أسو حق أسيلو خردوي هايلا زعنو بوليتيكا وحدنت زفرسو ودب زخفافلو مرحنة مبر زمصو وصيت يلن ددبيت زبال عوي ميديا مينستر ميديا حيزو زعنو زفرسو زخفافلو زوبا مرحنة ودابه هزبنبر زمصو نغير يلن سلازي بليس مقال استخازبل قال أم معلو فعل زلومبر بستغاغي أبهلا أيتأتو وردتي وقومو أي بهادن مقال استي أبايتالو مساي زقالسو أب تግራይ ولا أب دنبه تقاومو ناي بوليتيكا خوينو ግን ብሔራዊ ረብሓ ህዝብ ትግራይ ኣሕሊፎም ዘይሁ ሰባት ኣለዋ ኣብ ትግራይ እሶም መቃል እስቲ ይኾኑ ይኽእሉ ሃይለ ግን ላይ መቃል እስቲ ይኸውን ኣይኽእል ስለዚ እቲ ናይ ቃላት ኣጠቃቅማና ጽቡቕ ኸውን ይኽእል እዩ ካልኣይ ሓደ ለውሃት ስኻሲ ብዙሓት ፎሎወር ኣለውኻ ፎሎወራትካ ኸይስእን ምስ ሃይለ እናተመላለስካ ክብርኻ ينكلو تورد لها لوريته أمجدال تجارة تقولين كزجاد لك أكل اللو مالتي تزجاد لك أكل فركاي كواردكاي كبرخا تنكفكاي كبرخاون نخبرخاون نا تسكاكا نشمكاون نا تسكاكا خيتوردو نا فرحة زجبر قال شيء يلي مجدال مالتي مالتي ختورد بطاق تقول شمكا تسلم أم مجرشا قعدت زي تعرف عاود خطركو كوي سلازي نسي زي خطردو ولكم سالساي بصحت سوات أنا الشوك اللي غونكو مالتي بتعمز جرماني of course ناي أزراربا جيجا 5 خونه هز تردي له لمتاي أنا تناتي حجاج سوات بتخكل يردو ويمزول إمنة سلاز نبرنن أنا خعب بتجرنيا أي حمن زبل قرب عرس إمنة سلاز نبرني so تاي تردي ناتي تجرنيا قرب خافتنا يتجري زلوا تجرينا زناعسة ويكعزي سلطان مقام تردي له سوري بزي قاتامي خوين يقول شو من 100 مليون قرش لاني إلى نحتاج أو نستزارو كوسات بزحات سوات أبتخكلني أتفقم زلوا سوات بزحات سوات بليس قالي حامات إنه محكم سينا لهم بليس أو ليبيا يتعاقي تزلهم بليس بيت كريستيان مثرحي بليس مدحينت مجزي بليس أرجعويان محبحب خندوزي قرش لآخرنا قال لهم seriously زلا أخو اللي سوات له خمزي سوف غير زي السوف زي زخراوات زي الشميز زي نايمن مخانو عم مجرش شيخ نقرأكم anyways جن خمزي لقرب سلازلني خمزي لزقروا له قند مخنيات نقلت مخنيات حدا ددبيت ميديا هايله مينستر ميديا حيزلو so بتلفزيون فيسبوك تصاوزله تكرادن وازرار وقال تاريخ مو ايمطن انا جن ابزي اب سوشيال ميديا اب فيسبوك خمزي له متخلخ له تمرت تخونو خباي زخونه ነገር ተወሰደ ሓደ ሰው ጋዜጠኛ ኮይኑ ኣብ ሚኒስትር ሚዲያ ቀርብ ከሎ ንኦዲየንስ ዘሎ خبرታት ንምግላጽ ካበከዳድኑ ጽፍፍ ክብለሎ ዝብል እምነት ስለዘለኒ انا 50 ዓመት ናይ ሕክምና ተማሃርና ኣለኹ ኣብ ኣምቦ راوند تقبرت لها خاوسيوان سيتو جميركا فلاها عقالي مستفتين كالاو انترنشيب وانتحلفت لها أكد عدناها مونيتر دي قبري تغري أكما خماخا personal hygiene كا
ምስ ፔሸንት ዘለካ ኮንታክት ዲሲፕሊን ካ ፐርሰናል ቢሄቨር ካ እዚ ዘገደካ ሁነታት ኣሎ ክለርክሺፕ ተኣተለኻ ማለት እዩ ወይ ከዓ ዋይት ኮት ጋውን ንብሎ ነገር ምግባር ትጅምር ተለኻ ኣብኡ ልወሰድካዮ